محمد بن عبد الوهاب بن محمد العباسي، من مواليد المدينة المنورة على ساكنها أفضل الصلاة والسلام. هواياتي المطالعة والبحث، وتفرغت لتاريخ وتراث وآثار المدينة المنورة على ساكنها أفضل الصلاة والسلام. وأول كتاب كنت أبحث فيه في هذا الباب كتاب الأستاذ إبراهيم العياشي، المدينة بين الماضي والحاضر، وقد قمت بفهرسة هذا الكتاب بكامله، وهو في قرابة 400 صفحة، وعملت عليه حاشية، وقمت بتطبيق النصوص الموجودة فيه على الواقع الموجود. كنت أقوم بجولات آثارية على الأقدام، وتتبع جميع الآثار والأماكن التاريخية التي صلى فيها النبي صلى الله عليه وسلم، ونزل فيها السيرة المكانية للنبي صلى الله عليه وسلم. توثيق هذا كله قلت حبذا لو أبدأ بعمل كتاب، فقمت بتأليف هذا المعجم الذي أخذ معي قرابة 10 سنوات في 6 مجلدات. ما ذكرنا سطر ولا حرف ولا كلمة إلا نذكر المصدر ونشير إليه في أسفل الحاشية. جمعنا مثلا في موقع اسمه الزغراء، الباحث دخل حرف الزين خلاص نحن نجمعها من جميع الأماكن، يجدها في صفحة واحدة كلها. لم يسبقنا أحد إلى معجم موسع بهذه الطريقة، وهو شيء جديد غير مكرر. في الكتاب هذا نحن بذلنا جهدنا إن تحديد المعالم، وتحديد أماكنها بالباركود، وتحديدها أيضا بالكيلومتر وبالمتر بالبعد عن المسجد النبوي على ساكنه أفضل الصلاة والسلام. أكثر من 1000 باركود في هذا الكتاب يوجد، وكذلك زودناه بصور. تقريبا يوجد هناك أكثر من 800 صورة فوتوغرافية لكل معلم، نصور المعلم ونتكلم عنه ونجيب له صورة. يا ساكني أكناف طيبة كلكم إلى القلب من أجل الحبيب حبيبه. إذا أنت لم تطب في طيبة عند طيب به طابت الدنيا فأين تطيب. نجد القادم إلى المدينة من الهند أو من الباكستان أو من الصين كبير في السن، تجد إذا جاء مكث في المدينة يوم 3 4 أيام وده أن يسلو أهله ووطنه، ويحب أن يستوطن المدينة. هذه من خصائص المدينة، وهذه من دعوات النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم حبب إلينا المدينة كحبنا مكة أو أشد. في الحقيقة الآن بدأت جهود كبيرة من هيئة السياحة وهيئة تطوير المدينة، جهود تذكر فتشكر في أنسنة المدينة والتحدث عنها والاهتمام بالآثار والمعالم وتمهيد الطرق إليها وتشجيع الباحثين. في كثير وسائل ظهرت الآن لم تكن من قبل.